عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى متابعين وأحلى مشاهدين في الدنيا، أهلي وصحابي وإخواتي وحبايب قلبي في كل مكان وعيلتي التانية. النهاردة بقى طبعا إحنا الأيام اللي فاتت دي كنا مش ظاهرين مع بعض قد كده، كنتش بعمل فيديوهات باستمرار حكم شغلي وحكم الأيام اللي فاتت في رمضان. كل سنة وانتم طيبين، كانت أيام الحمد لله كلها خير وبركة، بس إيه يعني ما كنتش بفضل قد كده اعمل فيديوهات. فهنرجع نتواصل مع بعض تاني. تابعوني كل يوم، لايك والاشتراك معايا في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل يوم الجديد بتاعنا. النهارده بقى الفيديو بتاع النهارده حاجه كده ايه تحفه. حبيت لما طلعت ولقيت الخير ده على سطحي، ما حبيتش افرح بيه لوحدي، قلت افرحكم معايا بيه وبالجنينه الجميله الجميله التحفه اللي انا عاملاها على السطح. يلا نشوف مع بعض السطح بتاعنا النهارده عامل ازاي. النهارده بقى الناس معديه بتنده على الطماطم بكام القطه يا باشا، قال لك ب15، وناس قالت لك ب18، وناس قالت لك ب20. طلعت على السطح لقيت الطماطم بتاعتي بسم الله ما شاء الله على الاكل دغري. فحبيت افرجكم على الطماطم الزراعه بتاعتنا اللي عاملينها في البيت، وعلى الكمثرى بتاعتي طرحه، والكاكا والخوخ والثمار بتاعي كله بسم الله ما شاء الله. السطح بتاعي زي الفل، فحبيت ان انا اطلع كده اعمل فيديو ظريف ونشوف مع بعض الفيديو بتاعنا النهارده حاجه كده تحفه. تابعوا معايا الفيديو الاخر. يلا نخش مع بعض كده على ايه، على الجنينه، ناخد فيها جوله كده مع بعضنا. شايفين كده يا حبايب قلبي معايا دلوقتي؟ شايفين دي ايه؟ الكمثرى. شايفين الكمثرى بسم الله ما شاء الله اهي. شايفين الكمثرى مطلعه كده وما شاء الله ما شاء الله حاجه كده تحفه اهو. مجرد الاحساس ان انت تبقى على السطح كده وتشوف الحاجات الجميله دي. شايفين دي الكاكا، شجر الكاكا اهو. شايفين بسم الله ما شاء الله اهو الكاكا مطلعه اهي زي ما انتم شايفين كده. ده الثمار بتاعها اهو كاكا بسم الله ما شاء الله. الشجره بتاعت الكاكا مليانه طرح بسم الله ما شاء الله اهو زي ما انتم شايفين كده اهي. ده برقوق لسه اهو بيبتدي يطلع برضه اهو، يزهر جديد زي ما انتم شايفين كده. ودي شجر الجوافه لسه بيبتدي برضه اهو يطلع جديد زي ما انتم شايفين. ده السفندي بتاعي اهو يا جماعه، شجر السفندي اهو. عندي ايه كام واحده موالح كده زي ما انتم شايفين كده. الموالح اهو شايفين السفندي الصغير بسم الله ما شاء الله اهو زي ما انتم شايفين كده برضو. ده البرقوق اللي هو الايه، البرقوقه الحمراء اهو، بس لسه بتبتدي ايه تطلع كده وتزهر. ده الخوخ اهو مطلع معايا اهو. شايفين الخوخ بسم الله ما شاء الله. طبعا الزرع مش مستف، دي التين لسه برضو زي ما انتم شايفين كده. الله الله الله. دي بقى الطماطم بتاعتنا، كل مكان كده عاملين فيه شتلايه طماطم اهو. بس انا بحب اغطيها بالقش علشان تستوي، والحر والشمس دي ما تسويهاش على القاسي، لا تستوي براحتها اهي. شايفين الطماطم بتاعتنا اهو بسم الله ما شاء الله اهي. طماطم اهي اللهم صل عليك يا نبي. ايه الجمال والحلويات دي اهو. شايفين الطماطم تحت كل زرعه انا عامله شتلايه طماطم كده واغطيها تاني بالقش اهو بسم الله ما شاء الله اهو. ملناش دعوه بالغلا، احنا عندنا ايه؟ عندنا القوطه حلوه يا قوطه يا جماله يا جماله. معانا هنا ايه تاني؟ ايه الحلاوه والابداع؟ معانا الابداع بتاعنا كله. ده الكرنب بتاعنا اهو بسم الله ما شاء الله. ده الخس اهو زي ما انتم شايفين كده. وده البصل الاخضر والشبت معاه. دي شجر ايه؟ المشمش. ده شجر المشمش اهو. ده الزيتون كل ده لسه بيطلع جديد. معايا هنا الرمان اهو بسم الله ما شاء الله. الرمان اهو يا جماعه ابتدى يزهر
اهو. الرمان مزهر معايا اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. الرمان ابتدى يزهر معايا اهو، بيبتدي يعني اهي لسه بنقول ايه البشاير كده اهي زي ما انتوا. ده شجر الكيوي، وده كده معايا زي ما انتوا شايفين الكرنب اللي احنا زارعينه في المواسير اهو. ده بقى ايه شجرة العنب بتاعتنا. انا زارعه تحت كل شجرة فلفل وبتنجان. شايفين ده ايه؟ ده البتنجان بتاعنا ابتدى اهو، شايفينه ابتدى يطلع اهو الزهر بتاعه اهو زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله اهو بيبتدي يطلع اهو واديني انتاج بتاعي اهو. كل ده ابتدى يطلع اهو وظهر اهو. ودي شتل الطماطم اهو، شتل الطماطم زرعاه برضو اهو. شتل الطماطم اهي، ومعايا البتنجان اهو. وفي كل مكان زرعه فلفل اخضر وبتنجان اهو. زرعه فلفل اخضر زي ما انتوا شايفين كده اهو. الفلفل زي ما انتوا شايفين اهو بيطلع لسه اهو اهو. شايفين اهو تحت شجر السفندي اهو. بسم الله ما شاء الله. وده العنب بتاعنا لسه بيحضر اهو، بيجهز نفسه كده. ودي ايه؟ دي المانجا. المانجا اهي والفلفل تحتها اهو زي ما انتوا شايفين. كله ابتدى يزهر اهو كله اهو. ومعايا فلفل طالع هوريهولكوا دلوقتي والدنيا زي الفل. شايفين عندي فلفل اهو. الفلفل ابتدى يطرح معايا في حتت تانية كمان اهي. شايفين ادي قرن الشطه اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. وهو لسه بيطلع اهو. شايفين اهو لسه اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو اهو. فلفل وشطه اهي. بسم الله ما شاء الله اهو. شايفين الخير اللي على سطحنا يا جماعه؟ شايفين تقدري تعملي ايه على السطح بتاعك وتجعلي منه خير فوق مما تتخيلي اهو زي ما انتوا شايفين كده. ده الفلفل اهو في كل مكان زرعه فلفل وبتنجان زي ما انتوا شايفينه كده. ده الكرنب اهو. ايه الجمال ده؟ شايفين الكرنب كابوتشي اهو. شايفين البتنجان بتاعنا اهو. شايفين البتنجان اهو يا جماعه زي ما انتوا شايفين كده. بتنجان زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي. البتنجان بتاعنا كل انواع الزرع اهي لغايه النعناع الاخضر زارعينه. كل حاجه بسم الله ما شاء الله. احلى جنينه في الدنيا حاجه كده ولا في الخيال. كل حاجه زارعينها اهو، ان كان نوالح ولا ان كان خضروات ولا ان كان كرنب ولا اي حاجه ولا طماطم ولا كرات وتوم وبصل اخضر. كل حاجه ما شاء الله زارعينها. الحاجه بسم الله ما شاء الله حاجه كده ولا في الخيال. اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم اهو. اتمنى فيديو النهارده يا جماعه يكون عجبكم. اشوفكم في فيديو جديد اهو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.